اليوم في معي حزيره جائزتها 10 دولار، تمام؟ جاهزين انتم الاربعة، معكم محاولة مرة واحدة بس. اقرأوا لي شو مكتوب هون. الدجاجة في الثلاجة تفاحة. اقرأوا لي اياها بالحلبي. الدجاجة في الثلاجة. طيب تمام. هلا بدي منكم تغيروا لي موقع نقطة واحدة، تحطوها بمكان ثاني لتصير جملة مفيدة. معكم مرة واحدة، فكروا انتم اربعة. كل واحدة واحدة؟ لا، انتم الاربعة مرة واحدة، شاوروا. ثلاجة ثلاجة ثلاجة. لا تحكي، فكروا. بس من حلب وذكاء، شو الوضع؟ في ذكاء، ما في من حلب بس ما في ذكاء. حزيرة هي حزيرة. امسكوا امسكوا فكروا فيها. مستحيل ما بنقوم شيء. الدجاجة. لا تحكي. لك ما نقطة واحدة بس نقطة؟ حطيها بمكان ثاني. بمكان ثاني. ساعدكم؟ لا. حلو، ما حدا رضي يتنازل ويقول ايه، خلص. أعطينا مساعدة. هلا قلت لكم ساعدكم، قلتوا لي لا لا لا. خلص يلا ساعدنا. كنا تلميحة سكرانين. واحدة. طيب يلا التلميحة، النقطة بالثلاجة. هي بدنا نشيلها من الثلاجة يعني. ايه. الدجاجة في الثلاجة التفاحة. شو قلتي؟ الدجاجة في دجاجة. الدجاجة في الثلاجة التفاحة. okay انت راحت محاولتك، حاعطي كل وحدة محاولة، يلا انت خسرتي خلص، سيدرا برا. الغي رحلتي. ماشي بس عم شوف. الغي رحلتك خلص. الغي رحلتي عادي. فيك تشيله لهذا خليتي شوي. خلص شلناها. فكري، اذا مطولين كثير عدوا فكروا لنرجع لكم فيها. الجملة مثل ما هي، تمام؟ نفس الترتيب، أنا بدي منك تغيري نقطة، تحطيها بمكان ثاني. تتغير كلمة واحدة. بتصير جملة مفيدة، لا بتصير جملة مفيدة. أنا بدي منك تعطيني منها جملة مفيدة. الدجاجة في الثلاجة التفاحة. برا تفضلي كمان، يعني نفس ما شوي الذكاء. طيب آخر محاولة معي. دكتورة. صح. دكتورة، دكتورة شو اسنان؟ تجميل. تجميل. بعدني 11. ممتاز، لازم دكتورة تجميل. الدجاجة في الثلاجة، هي ما بينحط لها نقطتين وهي ما بينحط لها نقطتين. هي إذا بدنا نشيل من هي بنحط لها نقطتين. ليكي رح ساعدك، رح ساعدك كونه أنت آخر محاولة. هي بالدجاجة. بنحطها بالدجاجة؟ هي ايه بالدجاجة اللعبة. هلا قلت لي بالثلاجة؟ بالثلاجة بالدجاجة. ما بدك تغيري لي ترتيب الكلمات بنوب، بدك تقيمي لي نقطة وتحطي لي اياها بمكان ثاني. نقطة بتغير الكلمة بتحطها فيها. تمام بصير جملة مفيدة. شو صار معنا هلا نحن؟ خلص بس والله بدي افرجي. انت قلت لي حنشيل النقاط من هون. ما حل، خلص هلا فكري فيها. يلا جاوبي انت خلفينا. الدجاجة والثلاجة، تمام. نرجع بال 40 دولار اليوم نحن، والحمد لله اموري رواق. كثير صعبة. كثير صعبة عن جد، كثير صعبة. الدجاجة في الثلاجة التفاحة. هي جملة مفيدة بالنسبة لك؟ لك عمالي كثير صعبة. والله رحلتها خالصين، بدي اعتذر منكم كلياتكم. حظ اوفر، جايب لك حزيرة جائزتها 10 دولار، جاهز؟ جاهز. هي الورقة اقرأ لي شو مكتوب عليها؟ الدجاجة في الثلاجة التفاحة. صح مزبوط. بدي منك تغير نقطة بهي الجملة، تحطه بمكان تاني لتصير جملة مفيدة. نقطة واحدة؟ نقطة واحدة. واليوم جائزته 10 دولار. هلا هي بالدجاجة ما ما بعرف. طب ساعدونا شوي. ما فيني ساعدك، أنا عم ربحك 10 دولار نازل هيك. شوف الثلاجة فيها 3 نقاط، ها؟ هي ساعدتك. الثلاجة فيها 3 نقاط. لا تصفن فيها كثير، كثير سهلة، خلاص شوف لك نقطة حطها بشي قرنة تانية وصفون. معنا محاولة مرة واحدة، ها؟ شو صار معنا؟ ما صار شيء لسه، ثواني شوي. مطولين لبكرة نحن، ها؟ قاعدين في 10 دولار. يلا. بس بدنا نغير نقطة لمكان تاني بتصير بتصير جملة مفيدة. ما فينا انه مثلا نغير كلمة انه لا لا ما فينك تغير ترتيب الكلمات بنوب. مثل ما هي الورقة، شايف كيف مطبوع عليها؟ لبكرة لبكرة مطول انت. عود فكر فيها، راجع لك انا. اقرا لي شو مكتوب هون على الورقة. الدجاجة في الثلاجة تفاحة. حلو، امسكها. بدي منك هلا تقيم نقطة بهي الجملة وتحطها بمكان تاني لتصير جملة مفيدة. معنا مرة واحدة بس، جاهز؟ نقطة؟ نقطة واحدة. اقرأها مرة تانية. الدجاجة في الثلاجة تفاحة. بدي منك تغير موقع نقطة بهي الجملة وتحطها بمكان تاني لتصير شو؟ جملة مفيدة. okay، فكر. الدجاجة في الثلاجة تفاحة. كثير تافهة على فكرة، ها، وكثير سهلة. نقطة واحدة؟ نقطة واحدة. الدجاجة نقطة. دجاجة في الثلاجة ما عرفتها. ما عرفتها. ما عرفتها؟ ما عرفتها والله. طيب okay، شكرا لك. ايه اخي، شو صار معنا؟ والله ما بين شيء لسه. ابدا، خلاص استسلمنا؟ استسلمت. طيب شكرا لك. في عندك مشكلة إذا عرضنا الحلقة؟ لا ابدا. يلا شكرا. الدجاجة في الثلاجة التفاحة. ألذ حاجة في الثلاجة التفاحة؟ فضع عينك، شو عرفك فيها؟ ما بعرف، سهلة. سهلة؟ صح، هاي هي. طيب بدي منك تورجيني موبايلك، عملتينا follow؟ موبايلي مو معي بالمحل. جيبي لنا وجيبوا لنا الموبايل من المحل. القناة هي MTV Sketches. Sketches، لا لا بالانجليزي، بالانجليزي، شو بالعربي؟ MTV Sketches. انت قلت لي بالعربي. لا MTV Sketch بالانجليزي، خربطت. لا. طيب هلا حربحك جائزة ترضية كونك انت عرفتي الجواب، تمام؟ طيب اعطينا الجائزة، هي جائزة ترضية بدل $10، تفضلي. في عندك مشكلة إذا عرضنا الحلقة؟ لا. شكرا. لا ما عندنا مشكلة، الله واحد. شكرا لكم كلكم ذوق. لا ولا يهمك. شكرا.